حور حسان قد كملن خلائقا ومحاسنا من أجمل النسوان، كملت خلائقها وأكمل حسنها كالبدر ليل الست بعد ثمآن، والشمس تجري في محاسن وجهها والليل تحت ذوائب الأغصان، حمر الخدود ثغورهن لآلئ سود العيون فواتر الأجفان، والبرق يبدو حين يبسم ثغرها فيضيء سقف القصر بالجدران، ولقد روينا أن برقا ساطعا يبدو فيسأل عنه من بجنآن، فيقال هذا ضوء ثغر ضاحك في الجنة العليا فما تريان، لله لاتم ذلك الثغر الذي في لثمه إدراك كل أمان. قال يزيد الرقاشي: بلغني أن نورا سطع في الجنة حتى لم يبق موضع في الجنة إلا دخل من ذلك النور فيه، فقيل ما هذا؟ فيقال حوراء ضحكت في وجه زوجها، هذا جمال ثغرها وتلك حلاوة بسمتها، والمعصمان فإن تشاء شبههما بسبيكتين عليهما كفان، كالزبد لينا في نعومة ملمس أصداف در دورت بوزان، لا الحيض يغشاها ولا بول ولا شيء من الآفات في النسوان، وإذا يجامعها تعود كما أتت بكرا بغير دم ولا نقصان، أقدامها من فضة قد ركبت من فوقها ساقان ملتفان، والريح مسك والجسوم نواعم واللون كالياقوت والمرجان، وكلامها يسبي العقول بنغمة زادت على الأوتار والعيدان، بكر فلم يأخذ بكارتها سوى المحبوب من إنس ولا من جان، يعطى المجامع قوة المئة التي اجتمعت لأقوى واحد الإنسان، وأعفهم في هذه الدنيا هو الأقوى هناك لزهده في الفاني، فاجمع قواك لما هناك وغمض العينين واصبر ساعة لزمان، ما ها هنا والله ما يسوى قلامة ظفر واحدة ترى بجنان، لا تؤثر الأدنى على الأعلى فإن تفعل رجعت بذلة وهوان، وإذا بدت في حلة من لبسها وتمايلت كتمايل النشوان، تهتز كالغصن الرطيب وحمله ورد وتفاح على رمان، وتبخترت في مشيها ويحق ذاك لمثلها في جنة الحيوان، ووصائف من خلفها وأمامها وعلى شمائلها ومن أيمان، كالبدر ليلة تمه قد حف في غسق الدجى بكواكب الميزان، فلسانه وفؤاده والطرف في دهش وإعجاب وفي سبحان، فالقلب قبل زفافها في عرسه والعرس إثر العرس متصلان، حتى إذا ما واجهته تقابلا أرأيت إذ يتقابل القمران، فسل المتيم هل يحل الصبر عن ضم وتقبيل وعن فلتان، وسل المتيم أين خلف صبره في أي واد أم بأي مكان، وسل المتيم كيف عيشته إذن وهما على فرشيهما خلوان، وسل المتيم كيف مجلسه مع المحبوب في روح وفي ريحان، وتدور كاسات الرحيق عليهما بأكف أقمار من الولدان، يتنازعان الكأس هذا مرة والخود أخرى ثم يتكئان، فيضمها وتضمه أرأيت معشوقين بعد البعد يلتقيان، غاب الرقيب وغاب كل منكد وهما بثوب الوصل مشتملان، أتراهما ضجرين من ذا العيش لا وحياة ربك ما هما ضجران.